عليكم البنات، زيف لي كونت. كي راكم نتمنى تكونوا كاع بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم حبيت ندير ان نيطواياج دو بو، حبيت نبارطاجيه معكم. الحاجه الاولى اللي نبدا بها البنات، لازم تشدوا شعركم هكذا افيك اون سيرفييت ولا افيك اون بوند هكذا، وتغسلوا بيان سور وجهكم بيان باش توجدي لابو تاعك بور النيطواياج اللي نديروه. انا غسلت وجهي بهذا باسكو عندي لابو غراس. هذا صافي 3 سومان اللي راني نستعمل فيه، غير ندير صراحه. ومن بعد نديرو لود غوز. ناخذ لي ديسكات هكذا، لي ديسك هكا نستعملوها بور ديماكي الفيزاج، و لود غوز pour notifier le visage bien sûr. هكذا البنات يسيو تستعملوا لود غوز ميم، ماشي غير زعما كي نديروا النيطواياج دو بو، استعملوه ميم كي تغسلوا وجهكم. من بعد ديري ما قبل ديري لا كريم دو جور تاعك ديري لود غوز. انا نستعملوه يوميا، نغسل وجهي 2 فوا 3 فوا على حساب الفيزاج تاعي. نستعملوه يوميا باسكو يعطي اشراقه بزاف للوجه ويساعد على تخفيف الهالات السوداء. فوالا. ومن بعد نكملوا هنا هذه ونكملوا ونستعملوا الكوماج. البارح شريت هذا الكوماج البارح، شريته بالعاني باسكو حبيت نشري حاجه رخيصه. هذه ايفولودير باردون، هاوليك كوماج. دوكا نستعملوه نحطوه على وجهي، ومن بعد ندير دي موفمون هكذا، ندور هكذا بالعقل، وفوا انسيستي على المناطق الاماكن وين عندك لي بوان نوار. هاوليك انا عندي غير هنا. فوالا هكذا. دوكا نحطوه على وجهي وتشوفوا. واللي حبيت دير منا حبيت نقول لكم باسكو حنا في لي انستيتيو دو بوتي نديرو بور لي كليونت، نبدا نديري منا هكذا، ديري الكوماج تاعك منا هكذا وتكملي. فوالا هكذا. شدي غير لا كونتيتي اللي تستعمليها للفيزاج تاعك. البنات حبيت نقول لكم حاجه، ما لازمش لي زون هادي ما تقربيش الكوماج اللي عندهم. الا قاطزه مثلا لا زون هادي الكوماج نفوت، سينو زمال سا ديبون، زمال تو غادي زكوار زمال سا ديبون. فوالا. خلاص. دوكا نبدا نقومي وجهي. هكذا نكمل هكذا. قلت لكم جوسكا 1 مينوت ندير هكذا حركات هكذا دورانيه الوجه تاعي باش نوجد الوجه تاعي باش نديرو لا فابور. قلت لكم نتوما لازم توجدي الماء سخون للوجه تاعك. انا حطيتهم باش يسخنوا لي ومن بعد تنولي لكم. خلاص البنات انا دوكا كملت. خلاص دوكا نغسل وجهي هنا. خلاص البنات انا غسلت وجهي. نسيت نقول لكمش لازم يكون الماء تياد هكذا، ومن بعد تمسحي وجهك هكذا بالعقل. ومن بعد البنات كي نوتيفي وجهي بماء بلود غوز، ماء تاع الورد هكذا.
ناخذ نقيس هكذا، ومن بعد ندير ماء ورد هكذا، ومن بعد نديرو لافابور. قلت لكم تجيبي ماشي لازم الماء يكون مسخون مليح، ومن بعد ديري اللي تحب دير النعناع ولا ديرو لو سيترون. خلاص البنات دوك انا وجبت الماء تاعي راه سخون، شوفوا. دوك نتوما ديروا هكذا. جبت ثاني لا سيرفييت هكا وديري هكذا بوندون 10 مينوت هكا، ومن بعد كي تكملي نوري لكم كيفاش ندير. بصح في لي زانستيتوت بوتي ما يستعملوش هذه الطريقه، يستعملوا هذا انا نخدم به. فوالا انا استعملت هذه الطريقه باش نوري لكم كيفاش ديريه في الدار، يعني حاجه سهله تقدر ديريها في الدار واللي تحب ما تخسرش دراهم في لي زانستيتوت، ديروا حاجه سهله. دوك انا قلت لكم دوك نحط وجهي هكذا وندير لا سيرفيت هذه بوندون 10 مينوت ومن بعد نكمل هكذا. قلت لكم قعدوا 10 مينوت هكذا. قعدي هكذا. خلاص البنات دوكا وصلت 10 مينوت. دوكا نوري لكم كيفاش نحي لي بوان نوار. دوكا البنات نكمل باش نحي لي بوان نوار تاعي كما قلت لكم. باش نحيهم نسحقوا سوا ان تيركوميدون كيما هادو او اللي يستعملوهم في لي زانستيتوت دو بوتي هكذا باش تنحي لي بوان نوار تاعك. بصح ما قبل تستعمليهم لازم تديزانفيكتيهم بالالكول هكذا. الكول هاوليك وديري لهم هكذا، وبعد تقدري تستعمليهم هكذا. ديري هكذا تشديها البابي هكذا، وبعد ديري هكذا. شوفوا هاوليك، شفتوا هاوليك البنات. اللي ما عندهاش ان تيركوميدون كاين طرق واحده اخرى ساهلين، تقدري تشدي مسكينه هذا هكذا وتقدري تنحي به. هاوليك لازم ديزانفيكتي ثاني كيف قبل تستعمليه، ومن بعد ديري هكذا بالعقل، بصح بالعقل. هاوليك شوفوا هاوليك القاست كيمت مليح على الاخر، سينو يبقاو لكم لي طاش كي تعبزي هكذا مليح يبقاو لكم لي طاش. هاوليك اللي ما عندهاش مساك تاني حاجه كاينه واحد الطريقه واحده اخرى هذه سهله. تشدي البابي كيما هذا هاوليك هكذا وهكذا وديري هكا هكذا هكذا وتبداي تديري هكذا هكذا بالعقل. هاوليك ما عنديش بزاف البنات باسكو انا ندير شاك ندير اون فوا بار 15 جور نيطوايج دو تاعي باسكو قلت لكم عندي لابو غراس. هاوليك وتكملي حتى تكملي كاع الوجه تاعك، ومن بعد نولي لكم انا دوكا نبدا ندير لو ني تاعي، وهنا عندي شويه غير هنا، ومن بعد نولي لكم البنات. انا كملت خلاص ودرت نوتيفيت وجهي ونحيت لي بوان نوار تاعي هاوليك كيما راكم تشوفوا. خلاص دوكا نديرو ان مودلاج في لي زانستيتوت بوتي نديرو هكذا. نتوما تشدوا الزيت اللي عندكم سواء لويل دارغون سواء لويل داموند دوس، ونزيدو لي فيتامين هادو. لا فيتامين انا شريتها من لا فارماسي كما راكم تشوفوا، حتى في البلاد كاينين تنوزت لا فارماسي والله ماشي فيها شحال تنوزت. انا ديجا استعملت منهم، نستعمل شاك فوا كي ندير نيطوايج دو بو. دي فوا ندير هكذا في الليل
هكذا ندير تاني اماساج، ندير الزيت وندير هكذا اون كابسول هكذا بلا تاع لا فيتامين او. كما قلت لكم حنا في لي انستيتوت دو بوتي وحتى اللي تعلموا داروا ستاج استيتيك هكذا يديروا لهم في لو سونتر. يديروا لازم ديري بالويل كما قلت لكم المودلاج تاعك. ومن بعد يستعملوا تاني لا هوت فريكونس. هذه لا هوت فريكونس اون ماشين يستعملوها اللي عندها ديريد، اللي عندها الحب شباب، عندها ديتاج، يستعملوها. ديروا في جوجل وتشوفوا واش حبيت نقول لكم. دوكا انا نكمل ندير لويل دارغون. هذه فوالا واحده اللي جابتها لي من مروك، هاوليك ما بقاليش بزاف باسكو نستعملها، هاوليك. ونزيد اون كابسول تاع لويل دو لا فيتامين او باردون، هاوليك. شديت هكذا شويه، نزيد لا كابسول وحده هذه، هذيك. ندير المساج هكذا، نخلطهم هكذا، ومن بعد ندير هكذا. البنات شاك موفمون لازم تديروه 3 فوا. هذا انا دوكا نوري لكم كيفاش ندير. هكذا 3 فوا، ومن بعد تولي هكذا. من بعد تجي هكذا، نقول الموفمون هذا دي بانس هكذا. وين عندك دير ريد تجي وين البلاصه عندك هذاك دير ريد هنا، باسكو انا دي فوا ندير هكذا. شوفوا هكذا، دير هكذا. trois fois كيف كيف. ونجي تاني لهنا، من بعد هكذا ندير هكذا.
هكذا انت تقدر تقعدي حاله 2 مينوت 3 مينوت ديري هكذا دي موفمون هكذا. انا دوكا نكمل نحي كاع الزيت تاعي هذه بالبابي كيما هذا. لازم نحيها كاع بالعقل هكذا. ومن بعد تقدري تشدي دي زيبونج ولا هكذا تروحي ديري تغسلي هكذا وجهك بماء تياد، ومن بعد تنوطيفي وجهك بلو دروز تاني، ومن بعد نديرو الماسك تاعنا. دوك نوري لكم انا كيفاش ندير. دوكا البنات انا غسلت وجهي غير بالماء، الماء تياد هكذا. نحيت غير الزيت هذه باش ندير الماسك تاعي. واش ندير في الماسك؟ دوك نفهم لكم. اللي عندها لاغجيل، كل وحده قلت لكم شيء على حسب البشره تاعها. اللي عندها البشره الدهنيه تستعمل لاغجيل فيرت. اللي عندها البشره الجافه تستعمل لاغجيل بلون هكذا. والمختلطه اللي عندها البشره ميكست تقدر تخلط بيناتهم، تدير شويه منا وتخلطهم وتزيدي ماء زهر تخلطيهم حتى يولي لك كيما اون بوماد باش تحطيه على وجهك. واللي ما لقاتش كيما انا ما لقيتش اليوم لاغجيلون بودر، شريت هذه باردون، شريت كما قلت لكم لا ميم شوز كيما الكوماج ايفولوديرم. هاوليك ماسك بوريفيونت اون ارجيل. فوالا دوك انا نستعمل هذا نحطوه على وجهي بعد نكملو. هاوليك البنات البنات خلاص كملت. نخليه هكذا حتى ينشف. حبيت نقول لكم حاجه تانية، كي ديروا الماسك تاعكم، الماسك تاع لاغجيل، ديروا انكوش رقيقه، ما لازمش تكون خشينه وما تهضروش تاني. باش كي ديروا هكذا باغ اكزومبل كي تنشف لك باردون لاغجيل تاعك، ديري هكذا ماشي مليحه لابو تاعك، وروحي ترتاحي وشدي ديسكات كيما هذه وقطعيها اون دو هكذا وديري لها مزهر هكذا وديريها هكذا وارتاحي حتى تنشف لك لاغجيل تاعك هكذا. فوالا وكملي هذه ثانيه. ومن بعد انا كما قلت لكم دوكا نخليه حتى تنشف ومن بعد نولي لكم. دوكا البنات وليت دوكا نشفت لي لاغجيل تاعي حكاوي. دوكا نروح نغسل وجهي ونولي عندكم. خلاص البنات غسلت وجهي. فوالا بصح نتوما ما تغسلوش وجهكم ثاني كيما انايا، غسلوا كيما انايا ماشي بالماء سخون ولا ماء بارد، ماء تياد. خلاص البنات دوكا مسحت وجهي بلا سيرفييت. دوكا واش ندير كيما كيف ندير لودروز نوتيفي وجهي. هاوليك هكذا. ومن بعد البنات واش ندير كي كملنا خلاص، تشدي اون كريم دو جور اللي تستعمليها. انا ندير هذه دوكا البنات
بعد خلاص كملنا النيطواج دو بو تاعنا. نتمنى استفدتوا او موا شويه من لا فيديو. حبيت نقول لكم شكرا بزاف للناس اللي دعموني ويسقسوا عليا ويبعثوا لي دي ميساج. دوكا نخليكم، نحبكم بزاف. باي باي، على بروشين فيديو.